وإجراء المفاوضات على أساس مقترح المغرب بشأن الحكم الذاتي. على أساس، نسمع لك، على أساس الحكم الذاتي، على أساس مقترح المغرب الحكم الذاتي، ماشي تفاوض على الحكم الذاتي، التفاوض على أساس الحكم الذاتي، يعني الأساس هو الحكم الذاتي، يعني بمفهوم آخر وبالواضح سالينا، الحكم الذاتي هو اللي كاين، اجيو نتفاوضوا على اساسه، نتفاوضوا كيفاش غنديروا ليه التفاصيل ديالو، ماشي نتفاوضوا على الحكم الذاتي واش يكون ولا ما يكونش. لا، صافي، تقرر بان الحكم الذاتي هو اللي كاين، الحكم الذاتي هو اللي كاين. وخصكم تخضعوا للحكم الذاتي وتخضعوا للسيادة المغربية، السيادة المغربية، وانتهى الكلام.